وكمان احتفلت الصفحة الرسمية للقلعة البيضاء بعيد ميلاد الفهد الأسمر شيكابالا، وكتبت عيد ميلاد سعيد لأحد أمهر اللاعبين الذين مروا على الكرة المصرية عبر تاريخها محمود عبد الرازق شيكابالا، كل عام وقائدنا بخير. جماهير الزمالك وعشاق شيكابالا كان ليهم تعليقات بالتهنئة بعيد ميلاده. يعني محمد حسن قال هو كالجوهرة التي لا ينطفئ بريقها مهما تعاقبت عليها السنين. صبحي كتب شيكابالا كل سنة وانت طيب يا أحرف لاعب وأكتر لاعب حبيته. شريف قال كل سنة وانت طيب يا أعظم من لمس الكرة في تاريخ الكرة المصرية.